وكيف ما قلت دائما مع طرائف الدرك الملكي. واحد المرة كنت دزت للدار، déjà عاودت لكم هاد الحكاية وغادي نعاودها لكم عاوتاني. كنت دزت للدار وكانت عندي باشيه اكي، يعني ملي كنقولوا acquis يعني مبلومبيا بال plomb ديال الديوانه. ملي كنقولوا ال plomb ديال الديوانه، عندك واحد العدد الساعات محدد باش توصلها la zone، وملي توصل la zone خاصك كتعطيهم ال mainlevée، كيشوفوا الوقت معاش خرجت الرموكه ومعاش وصلت la zone، واش دارت ديك الساعات ولا لا. ومن طبيعة الحال راه عطينا الساعات يعني كافيين الوقت ومعدي، ما علينا. وانا من النوع اللي واخا عطينا الوقت كافي ومعدي خصني ندور direct، كان ضروري خصني ندوز للدار. دزت للدار، مع خرجت شديت واحد الطريق شوية فيها ظلمه وطريق ضيقه واحد شوية وهذا. المهم غادا جاية طوموبيل en face ليا مع 2 ديال الليل، en face ليا طوموبيل طالق عليا ال phare. مع طالق عليا ال phare طلقت عليه انا ال phare، درت له الضو باش يحيدو، ما بغاش يحيدو. انا نطلق عليه انا ال phare، ما بغاش يخرج ليا من الطريق. انا الجنب ديالي صور على اليمين، ما عنديش فين غنهرب عليه. دزت له على المراية وما يجيبوا الدورة ديالهم ويتبعوني وما يخدموا la sirène ديال ال gendarmes وخدموا الكلاكسون وي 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 وي. باغيين يدوبلوني من اليمين، ما خليتهمش يدوبلوني. باغيين يدوبلوني من اليسار، ما خليتهمش. باغيين يدوبلوني من اليمين، ما خليتهمش. باغيين يدوبلوني من اليسار، ما خليتهمش. المهم ضحكني هادشي فور مسكين، الله يحفظك طريق السلامه. قال لي زعما راه كاينين ال gendarmes، كاين السرعه، غير الرادار الا كان شدني راه غيكون شدني القدام، هنا كيديروا الرادار القدام. ما علينا. المهم حنا حتى كنحترموا القانون ديالنا والادارة مولانا مرحبا بها. بما اننا كنسجلوا فيديو على الدرك الملكي، انا غنشوف فينهم الا كانوا قراب، غنخلي الفيديو حتى يشدهم الفيديو ونعطيهم التحيه، حتى هما راهم خوتنا وحبابنا صراحة وعشراننا في الطريق، راهما اللي كنتعاملوا معاهم يوميا وفي كل لحظة. المهم تبعوني، باغيين يدوبلوني من اليمين من اليسار، والو ما خليتهمش يدوبلوني. خرجت خرجت خرجت، تقربت حدا ال barrage ديال البوليس، ديك الطريق تقسمات على اليمين، بقى ال barrage ديال البوليس والطرف الاخر اللي بقى ديال ال gendarmes. المهم كي وصلت حدا ال barrage ديال البوليس بقى على اليمين ديالي، المهم قربت لهم، زيرت اليمين، وقف جا عندي السلام عليكم، هو تخلع لقاني بنت. قلت له خلعتيني، قال لي راك انت اللي خلعتينا، ما عرفناك واش سارقه الكاميو ولا سارقو، ما عرفناك بنت ولد. قلت له دابا شنو؟ قال لي نشوف لك carte grise ونشوف ال permis. قلت له شكون؟ قال لي انا. قلت له، قال لي، قلت له هبط الدجاجة غير شوية ما هبطتهاش كامله. قلت له شكون؟ قال لي انا، نتوما gendarmes ولا سارقين هاد الكسوه؟ قال لي نسرقوا الكسوة ماشي مشكل، نسرقوا الطوموبيل ماشي مشكل، ولكن قال لي نسرقوا الكاميرا، قال لي هذا كاين المشكل. وصافي، وقال لي زعما راه فخر لينا بنت سيقرموك وداك الشيء. قال لي غير هي خلعتينا، قلنا هذا راه شي واحد سارق. قلت له شوف سمحوا لي عذبتكم وخلعتكم وتبعتكم ليا. قال لي بالعكس انت اللي سمحي لينا خلعناك وداك الشيء. قلت له في خاطري انا كنتخلع نيت، وصراحة اعتذروا مني وقال لي طريق السلامه. قلت له راه كنسكن غير هنا. قال لي فين كنتي؟ قلت له جاية من Tanger Med. قال لي وفين غادا؟ قلت له غادا la zone نواصر في كازا. قال لي زعما هذا الوقت هذا وتبارك الله عليك وخدامه وهذا. قلت له عادي ماشي مشكل راه خدمتي. قال لي الله يسهل عليك الله يسر ليك. المهم تعاملوا معايا معاملة الرجال ومعامله طيبة. قال لي ال permis بغيت غير نشوف واش بصح نيت راكي شيفوره ولا زعما. قال لي بحال ما تيقش. وقعت لي واحد القصة في هاد السيمانة دابا غنعاودها لكم مورا هذا، وغنكونوا نيت عطينا التحية للدرك الملكي، راه هما فينا هما القدام موجدين راسهم كيتسناو اللي شادو شي رادار.